وقفوك الانتربول؟ مش وقفوني، استدعوني. استدعوك الانتربول؟ استدعوني. اي، عليه؟ هي حاجة دعوة. بسيطه، bon. نحب نعرفها. bon، انا جيت لهنا جبت كرهبه قيمتها تقريبا المليار تونسي ما. نعم اختي. مليون دينار؟ مليار. شو مليار؟ مليار. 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 عندنا 950 هي مليون. الماركة قداش نتاعها؟ يجي؟ تنجم تقول لنا ميسي؟ أي. مرسيدس الاخرى معناتها. شنو هي الاخر؟ مايباخ معناتها؟ تقريبا مايباخ، ايوه. هبطها لتونس و ما نعرفش تبع استدعاء، قالوا لي من اين لك هذا؟ خاطر انا اسمي كنت تونس قالوا لك ولا انت؟ اي، كي مشيت قالوا لي منين هذا والشيء، وفي ال passeport نتاعي مكتوب مرأة اعمال، فهمت؟ قالوا لي منين جاي كرهبه قيمة ذي وانت ما عندك حتى شيء معناتها. قلت لهم راني انا مقيمة لبرا، عندي 15 سنة لبرا، عندي شركات، وريت لهم الاوراق تاع الشركات نتاعي. قلت لهم انا عندي carrière فني، عندي presque عندي 13 سنة نغني.